اهلا بيكم في فيديو جديد. معاكم روجين وقناتنا اول الخيط. فيديو النهارده زي ما احنا شايفين باترون جديد على مكنه التريكو اليدويه. طبعا الباترون ده تقدري تعمليه على المكنه السنترو الكبيره او الفوشيا الوسط اللي هنشتغل عليها النهارده، اللي هي الفوشيا الوسط 40 ابره. هنستخدم زي ما احنا شايفين خيوط نور. طبعا كل الخامات دي متوفره على جروب الفيس، تقدروا تطلبوها اذا كان خيوط او مكن التريكو. تمام. طبعا كل اللينكات بسيبها لكم في صندوق الوصف تحت، وفي اول تعليق مثبت تقدروا تتواصلوا لو حابين ان انتوا تعملوا صيانه للمكنه. عايزين هنعلن قريب عن كورس تعليمي لمكنه التريكو، ازاي نطلع فيه موديلات حلوه زي كده وعمليه، ونقدر ان احنا نبيع من خلالها. تمام. فباذن الله النهارده هنتعلم ازاي نعمل كوفيه بجيب زي ما احنا شايفين. هنشوف طبعا تفاصيلها. استخدمت 3 درجات الوان، وتقدري برضو يعني عندي مثلا من الالوان دي 25 لون، تقدري تعملي تنسيقات للالوان تانية مختلفه، وكمان تقدري تعمليها بدرجه لون واحده. تقريبا الكوفيه اخدت 300 جرام الا حبه. لسه فاضل لها الشراشيب، بس مستنيه مع العميله هنحدد الوان الشراشيب ايه، وهبقى اعملها وانزل كل الصور بتاعتها على جروب الفيس. فبرضو تابعوني على جروب الفيس لان في حاجات كتير بتنزل جديده اول باول. تمام. تعالوا بينا بقى نقرب ونشوف تفاصيل الكوفيه الحلوه بتاعتي. حبيت ان الموديل بتاعي يبقى مميز، ما يبقاش كوفيه وبس، فضفت له الجيب. الجيب ده من الحاجات الجديده، هنشوف طريقته من خلال الفيديو. وطريقه البليسيه متوضحه في فيديوهات قبل كده، فانتوا تحاولوا ان انتوا ترجعوا تشوفوا في باقي الفيديوهات، لان الفيديو اكيد مش هيستحمل ان احنا نتعلم فيه كل حاجه. في حاجات تانية معموله في فيديوهات قديمه. تمام. الكوفيه طويله زي ما احنا شايفين. طبعا درجات الالوان انا لعبت اكتر على درجات الالوان. طبعا هي طويله. عملت الجزء الاولاني ده لون كشمير، وبعد كده دخلت فيه اللون الاسود والبيج. طبعا كل درجات الالوان دي العميله هي اللي مختاراها، بس التقسيمات انا اللي عملتها. وبعد كده عملت هنا اللون الطوبي، وقصاد البيج هنا بيج. طبعا احنا شايفين بس علشان الكادر. المهم في الاخر ايه بقى، عملت الجيب. وفكرة الجيب دي اكتر حاجة عجباني فيها ان انا غيرت، عملت حاجة حلوة عملية، بحيث ان انتي في الشتاء بدل ما تعملي جوانتي تقدري تحطي ايدك في الجيب. عايزة تحطي فلوس، عايزة تحطي مناديل، عايزة تحطي اي حاجة، عاملاه واسع وكبير. تقريبا عاملين 26 غرزة، فحلو قوي زي ما انتوا شايفين. واهم حاجة عاملاه بالليسيه من هنا علشان يبقى مفرود وما يبرمش معايا، ويديني شكل الاستك ويديني حاجه مختلفه. تمام. دي كده الكوفيه استخدمت فيها 3 درجات الوان، البيج والطوبي والاسود. تمام اهو. بصوا منظره عامل ازاي. شوفوا هنا كمان اهو. طبعا عامله كل درجات الالوان مقابله لبعض اهو، وبيج هنا، وتقسيمه الالوان هنا، وفي الاخر الجزء اللي على الرقبه ده الطوبي. اهم حاجه عندنا نعرف مقاس المكنه اللي اشتغلنا عليها وانواع الخيوط. اشتغلت الفيديو ده والموديل بتاعي النهارده على المكنه الفوشيا ال40 ابره، واشتغلت بيه خيوط النور كلاسيك. ادتني النسيج اللي انا كنت محتاجاه، نسيج متماسك شايفين، حلو جدا. وتقدروا برضو تستخدموه على المكنه السنترو. الغرزه بتاعته هتبقى اوسع سنه بسيطه. يعني لو حابين ان انتوا تعملوا كوفيه على السنترو، يبقى يفضل ان انتوا هتعملوها شغل مقفول علشان تديكوا القوام التخين اللي بيدفي. لكن على المكنه الفوشيا تقدروا تستخدموها بالشغل المفتوح، هيدينا نسيج مقفول زي ما احنا شايفين، وبرده هيبقى بيدفي وحلو. الخيوط دي حلوه قوي. طبعا اكليريك بتدفي. احب اقول لكم برضو التفاصيل بتاعه البقره 100 جرام، 210 متر، وطبعا ميد ان تركيا. تمام اهو التفاصيل بتاعتها. مناسبة طبعا للتريكو والكروشيه وإبرة النفاش كمان. في بنات كتير أخدوها بيعملوا بيها الكشف، فسعرها حلو كمان مقارنة بالأسعار بتاعت باقي الماركات. يلا بينا نبتدي أول خطوة مع بعض. ضروري جدا مادام هتبتدي مشروع جديد واول مره تعملي الموديل ده واول مره تعملي المقاس ده، لازم بنشتغل عينه. فانا قبل ما اعمل بلوفر او كوفيه او ايس كاب بشغل مفتوح، لازم اعمل الشغل اللي بقول لكم عليه ده. انا دلوقتي اخدت في حدود 25 جرام مثلا، ربع البقره، وعملت شغل مفتوح على المكنه الفوشيا ال 40 ابره اللي هي دي. تمام. عملت شغل مفتوح على 36 غرزه. عملت في حدود مثلا 50 سطر. مش هيفرق معايا الارتفاع على قد ما انا عايزه اشوف العرض بتاعي قد ايه. في الخيط ده، الخيط الارفع من كده ممكن يمط معايا اكتر، يديني عرض اكبر من كده لان الغرز بتبقى اوسع. لكن كل ما الخيط كان سميك بالشكل ده، شايفين الغرز متماسكه ازاي، كل ما الخيط يبقى سميك، كل ما الحته او القطعه بتاعتنا هتبقى متماسكه اكتر، هتحسوا ان هي ليها نسيج اتقل. فاهمين قصدي ازاي؟ يعني بصوا دي نسيجها عامل ازاي، ماسك نفسه، فبيبقى عامل زي القماش التقيل. تمام.
فانا دلوقتي عملت عينه. ناخد العرض بتاعها، طبعا كل ما تشدي وتفردي السطور كده لفوق لازم الاجزاء دي هتتبرم معاكي. فانا بقى ايه، ممكن اسيبها فتره كده اسند عليها حاجه من هنا ومن هنا بحيث ان هي تتفرد، او اول ما اعملها اقوم كده واخده من اول غرزه خالص اللي هي رقم 1 لغايه الغرزه رقم 36. عندنا عامله 26 سنتي، يبقى ال 36 غرزه عامله 26 سنتي. لو انا محتاجه اقل من كده لغايه 20 غرزه مثلا، سوري كده، مثلا انا مثلا محتاجه هنا لغايه 20 سنتي، تمام. يبقى هنعد عدد السلاسل اللي قصاد 20 سنتي. هنقول مثلا، هنحسب هنا، ادي غرزه 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29. 29 غرزة عملوا لي 20 سنتي، تمام. من ال 29 لغاية 36 دول مش هنشتغل. لو أنا محتاجة 20 سنتي يبقى هشتغل 29 غرزة. محتاجة 15 سنتي يبقى على العينة دي أنا كده عرفت أنا هبتدي كام سلسلة في البداية. يعني هنا مثلا 20 سنتي هنشتغل 29 غرزة على المكنة بتاعتنا، وهنروح ونرجع على العدد ده، تمام. عرفتوا ازاي بتاخدوا المقاس؟ عشان كده لما بقول لكم ان احنا بنعمل عينة بناخد عليها المقاس، دي اهم خطوة. ان انت بتعملي بلوفر اطفالي العرض بتاعه مثلا زي ما قلنا 20، يبقى هنشتغل 29 غرزة. إيه العرض اكبر من كده مثلا وصل 26، يبقى هنشتغل على ال 36 غرزة. طبعا الكلام اللي بقوله ده هو بيتطبق على المكنة السنترو. لازم بتعملي شغل مفتوح على المكنة كله، بيبقى 45 إبرة. وبنعمل برضو بنفس الطريقة كده، بنحط المازورة بتاعتنا وبنشوفها واصلة لكام غرزة اشتغل. ده كده أهم حاجة عندي في العرض. الطول بقى زي ما احنا عايزين، بتاخدي بقى من أول شغلك هنا، وطبعا بتعملي حساب مثلا البليسيه، وبعد كده بتشوفي الطول اللي انت عايزاه. انا بفضل لما تيجي تشتغلي حاجة تشتغلي بزيادة، حتى لو عملتي 10 سطور زيادة هنا، وتاخدي الشغل بتاعك. ولو احتجتي ان انت تفكي، يا دوب ان انت بتشدي الخيط بتفكي السطور الزياده، وبعد كده بتلقطي الغرز بخيط وابره زي المنظر ده كده. انا لقطه الغرز بتاعتي بخيط وابره علشان يثبت الغرز بتاعتي واعرف اخد مقاسي مظبوط، تمام. دي اهم حاجه تعتبر. علشان ناخد المقاسات لازم تعملي عينه تاخدي مقاساتك، وعلى اساسها هتمشي بقى كل الموديل بتاعي. انا كده بالنسبه لي هكمل الشغل بتاعي على ال 36 غرزه. انا حاسه ان العرض بتاعي كده حلو، انا محتاجاه علشان انا لسه محتاجه ان انا اعمل جيب هنا، تمام. فيلا بينا نبتدي بقى الخطوات الاساسيه بتاعه الموديل بتاع النهارده. هنبتدي دلوقتي الشغل العملي على المكنه. المكنه عندي دلوقتي مظبوطه على الشغل المقفول، يعني المكنه بتلف بدون ما تقف. ادينا عدينا الابره البيضاء تاني كده. الشغل المقفول اللي بيبقى الزرار بتاعه فوق على الحرف تي اللي هو تيوب، يعني اسطوانه او مقفول، تمام. طيب هنجيب خيط مخالف خالص لونه للون الاساسي. يعني انا مثلا هشتغل باللون الكشمير ده، انا هشتغل مثلا بلون مختلف خالص، ابيض اسود ايا كان. وهبتدي بقى ايه، اعمل السطور الاوليه اللي هي بعد كده هنكمل عليها الشغل او اللون الاساسي بتاعنا بتاع الموديل بتاعنا، ماشي. طيب هنعمل ايه؟ بداية الشغل بتاعنا هيبتدي من الإبرة البيضة. هجيب أول الخيط، مش هطوله قوي، بس هيبقى يعني هسيب 10 سنتي، وهبتدي ألقط ال40 إبرة بتوعي. هشتغل وهبتدي اخد خيط من قدام إبرة وخيط من ورا إبرة بالشكل ده. والمكنة بتاعتي على الشغل المقفول، تمام. نمشي خطوة خطوة، مكانتك في ايدك وتمشي معايا في الفيديو خطوة خطوة. بنلف بشويش على قد سرعة ايدينا الشمال، بنلف البكرة في ايدينا اليمين. بنيجي عند الابرة رقم 40، تمام. بنخلصها وبنحط الخيط بتاعنا في المجرى. واهم حاجة ان الخيط يبقى نازل في المجرى ده من تحت، ما تسيبوهوش معلق فوق. شايفين لو معلق فوق كده، عشان في ناس بتتلخبط، يبقى معلق كده كده الغرز هتقع مننا. شايفين المجرى بتاعي اهو، لازم الخيط يبقى نازل تحت كده خالص، تمام. انا كده خلصت الابرة رقم 40 اهي، من الناحية دي ومن الناحية دي بيبقى شكلها كده، شايفين. وبعد كده اوتوماتيك على طول بقوم مغيرة الشغل بتاع المكنة من الشغل المقفول للشغل المفتوح اللي هو ايه، البي. مش برجع على طول، بقوم واخدة باقي اللفة بعد ما غيرت الزرار لتحت، باقي اللفة. وبعد كده هتلاقوا المكنة اول ما تقف يبقى كده بتقول لكم ان احنا نرجع
بالشغل. نتعلم بقى الشغل المفتوح للمرة الألف. تمام. مبدئيا الشغل المفتوح من أسهل الحاجات على المكنة، بس أنا حاسة إن الموضوع معاكم نفسي أكتر، إن انتي بتبقي داخلة خايفة تغلطي، فانتي الموضوع ما بيظبطش معاكي. خلي الموضوع سلس وامشي معايا خطوة بخطوة. اديكي كده وانتي شغالة على المكنة الخيط هيبقى بالمنظر ده، هنعمله خطوة خطوة اهو. هبتدي الف، اهم حاجة الخيط بتاعي يبقى بالشكل ده. انتي ما بتعمليش اي حاجة غير ان انتي عينك بس بتبقى مع الابرة. شايفين الابرة واخدة الخيط اهو، ما فيهاش اي حاجة اهي، الابرة واخدة الخيط. تمام. ونلف البكرة بتاعتنا اهو كده، الخيط دخل جوه الابرة ومشي عادي خالص اهو. شايفين؟ واللي بعدها بنفس الطريقة، ونكمل اهو لغاية لما المكنة ترجع تقف معايا بداية الشغل. طب انا هشتغل كام سطر؟ هشتغل 4. انا اشتغلت السطر اللي قطت عليه، ودي ده السطر التاني. هشتغل 3 وارجع الرابع، وبعد كده ابتدي الخامس بقى ايه باللون الاساسي بتاعي. من الناحية دي نتعلم الشغل المفتوح اهو. انا كده المكنة خلاص وقفت معايا، هرجع الف اوتوماتيك. الابرة البيضة رقم 1 و2 و3 و4 الخيط بتاعهم هيقع، علشان يبقى بداية الشغل من هنا ونهاية الشغل من هنا، تبقى القطعة مفتوحة مش موصولة اهم. رقم 1 2 3 4، ملناش دعوة بالارقام اللي تحت، يعني دي 39 مثلا، ملناش دعوة. احنا مع الشغل اللي احنا ابتدينا بيه. احنا دايما بنقول الابرة البيضة هي اللي رقمها 1. تمام. الاجانب بيمشوا على فكرة احيانا بطروناتهم بتبقى العكس، زي ما بتكتبي انجليزي من الشمال لليمين، بس احنا ماشيين كده ايه زي الفيديوهات اللي احنا بنتعلمها كده اهو. كده شايفين الخيط اهو جاي بالطريقة دي اهو، جاي في المجرى في الفاصل ما بين الابرة دي والابرة دي اللي هي 4 و5. ما بنعملش اي حاجة غير اهو، بس مفيش حاجة، مفيش اي ابتكار، بس بنشد الخيط سنة بسيطة كده هنا علشان نقفل الغرز، بس كده اهو. هنكرره لما المكنة، احيانا المكنة مع اخر ابرة بتعلق. شايفين بقى الخيط معلق فوق فين ازاي هنا اهو. بايدي كده بقوم ايه مسقطه حاجة بسيطة خالص بالشكل ده كده. هتلاقوا المكنة ايه رجعت اشتغلت بسلاسة اهو. لما بيبقى معلق في الحتة اللي فوق دي ما بينزلش، بيبقى تقيل في المكنة، فاحنا بننزله بايدينا اهو كده. تمام. ننزل بس الحتة دي كده، وقفت وهرجع تاني اهو. الشغل المفتوح تاني بشويش خالص اهو، بدون اي تسريع. بس كده اهو، ده الشغل المفتوح. ما تبقوش متنشنين وانتوا شغالين، خلي الامور سلسة معاكم. تمام. طيب الخطوة بقى بتاعت تغيير اللون، انزل الخيط بتاعي. خلصت اللفة كاملة، خلص اللفة كاملة. ده كده السطر الرابع. انا كده هشتغل السطر الخامس باللون الاساسي بتاعي. هبتدي الف اهو. خلصت السطر الرابع كله ورجعت، كأني هشتغل بقى ايه سطر ولفة جديدة. باجي هنا قبل ما الخيط يلقط، اقوم جايبة الخيط بتاعي اللي انا شغالة بيه ال4 سطور، اقول له شكرا جدا على اللي انت عملته معانا، وهحطه جوه المكنة. خلاص. هنبتدي بقى الشغل بتاع الكوفية. هاخد حبة حلوين من الخيط بتاعي اهو كده، وهحطهم جوه المكنة. تمام. يبقى احنا اول حاجة عملنا 4 سطور شغل مفتوح على السنترو على الفوشيا بطريقة واحدة. حلو. هناخد حبة من الخيط. ليه يا روجينا خدنا حبة من الخيط كده حلوين؟ علشان يا ست الكل هنقفل ال36 غرزة بيهم الاولانيين. ما تنسوش الخطوة دي مهمة، علشان بعد كده ما تجيش تلاقي انا هقفل بخيط ايه. الخطوة دي مهمة جدا. هحط الخيط بتاعي كده اهو، اهو كده الخيط الطويل اهو او الخيط بتاعنا، وهحطه في المجرى يبقى نازل بيه الشكل ده. تمام. وبداية الشغل بتاعنا الإبرة رقم 5 هي أول إبرة هتشتغل عندنا. شايفين المنظر أهو. عايزة أجيبها لكم من هنا أفضل. شايفين كده أهي الإبرة ال5 أهو. شايفين أهو. خدوا سكرينة حتى ليها بالشكل ده، كأن الخيط البرتقاني واصل بالخيط ده، وهنكمل شغل بالشكل ده.
طبعا هتلاقوا السطر البرتقاني اللي بعده على طول اللون ايه الجديد بتاعنا بالشكل ده كده. هنكمل بقى شغلنا بالخيط ده. وقفت ليه تقلت علشان الغرزة الأخيرة معلقة فوق اهو. المكنة وقفت، هرجع. شايفين الخيط معلق فوق ازاي؟ بنزله كده بس واهو. شايفين المنظر؟ ده الشغل المفتوح، وده تغيير من لون للون. يعني حتى لما تيجي تحبي ان انت تعملي شغل مقلم هتستخدمي نفس التكنيك ده. تمام. وهكمل تقسيمة الالوان بقى وعدد السطور انت اللي بتحدديها. عايزه تعملي 20 سطر 20 سطر 20 سطر تمام. عايزه تشتغلي كله لون واحد يبقى انت هتكملي كده على طول. فانا هشتغل لغايه لما اشوف كده بالشبه انا محتاجه اعمل قد ايه من السطور بتاعتي. وبعد كده هنعمل بقى ايه درجه اللون التانية اللي احنا هنستخدمها، اللي هي الدرجه اللي اقول لكم حتى هي برقم تقريبا 130. رقمها 130 في الخيط نور اهو الكلر 130. والخيط طبعا اللي بنستخدمه خيط نور كلاسيك زي ما قلت لكم. الفتله بتاعته حلوه جدا، مطلعه نسيج متماسك وجميل على المكنه الفوشيا. وفي المكنه السنترو هيبقى مريح شويه. تمام. فهشتغل اكمل شغلي لغايه بقى لما نوصل. طبعا هكتب لكم على الشاشه عدد السطور اللي اشتغلتها. طيب هنا بعد ما خلصت كده اخر جزء، طبعا هنشوف كل الحاجات اللي انا عملتها دلوقتي وهقول لكم بالاعداد والتقسيم. تمام. هاجي دلوقتي بعد ما خلصت الجزء اللي لونه كشمير نفسه بالظبط الجزء اللي ابتدينا بيه، لازم ننهي الكوفية بنفس الطريقة اللي ابتديناها بيها. تمام. فهنبتدي دلوقتي الخطوة ان احنا نلقط الخيط. هجيب خيط مخالف. طبعا الخيط عندي موصول بالبكرة دي، باقي البكرة الكشمير. تمام. هبتدي كده اطلع الخيط. انا رجعت بالسطر كده. تمام. وهرجع كأني هشتغل، بس هشتغل على الفاضي. ادي كده عندنا الابرة 1 2 3 4 دول اللي كده كده ملهمش شغل. واهي الغرزة رقم 5 هي اللي بداية الشغل عندي. هشتغل بالشكل ده، احطها كده البكرة. تمام. وهشتغل بدون خيط. هشتغل بدون خيط بالشكل ده اهو. هتبتدي عندي الابر زي ما احنا شايفين كده تدخل ما يبقى معهاش خيط. هجيب ابرة التشطيب بتاعتي بخيط مختلف. انا استخدمت الخيط الاسود عادي اللي انا عامله بيه الباترون بتاعي. وهبتدي القط الغرز على طول بالشكل ده علشان ما تديش فرصه ان الغرز تقع مني. اعمل غرزتين غرزتين 3 3 على حسب ما ايدي تتعود على الشغل. تمام. يعني ما نعملش عدد غرز كتير علشان ما نلاقيش الدنيا وقعت واحتسنا وعايزين ايه نلم الغرز اللي وقعت. نعمل حبة حبة نخلصهم وبعد كده ايه نعمل الحبة اللي بعدها. تمام. هشرح لكم بعد ما اطلع الغرز من على المكنة عملنا الباترون بتاعنا ازاي. طبعا ممكن تعمليه زيه، ممكن تعمليه سادة، ممكن تعمليه مقلم على حسب الباترون او الشكل اللي انت حابة تعمليه. تمام. برضو تقدري تعملي ايس كيب بس هيبقى شغل مقفول بنفس درجات الالوان، يبقى طقم حلو برضو مع بعض. نكمل كده لغاية لما نخلص ال36 ابرة. طبعا انا بشتغل بابرة معدن بتاعة التشطيب دي، لكن المكنة بيبقى جاية معاها الابر بتاعتها البلاستيك، بتبقى حلوة برضو ومناسبة للمقاس بتاع
يعني في ابر تخينه وفي ابر رفيعه، لازم الابره بتدخل ما بين الجزئين دول عشان تلقطي الابره، عشان في ابر تخينه بتاعه التشطيب ما بينفعش ان هي تدخل. بس كده نكمل لغايه لما نخلص. طريقتها سهله جدا جدا جدا. اتعلمنا الشغل المفتوح، اتعلمنا ازاي نغير لون بلون. إيه، ما فيهاش غرز. الكوفيه دي هي معتمده اكتر على درجات الالوان، يعني ممكن يبقى عندنا خيط ساده بسيط ما فيهوش اي نقشات، ونستغل بس درجات الالوان اللي نلعب بيها فنعمل بيها موديل. مش لازم دايما ان الخيط يبقى نوعه حاجه معينه او غالي، ممكن بالخيوط الرخيصه نعمل شغل حلو جدا على فكره. وانا بحب اكتر حاجه العب بدرجات الالوان علشان اخلي الموديل بتاعي يبقى شكله حلو وشيك. انا كده خلصت، لقطت 36 غرزة. هاخد البكرة بتاعتي احطها كده، وهنا اشيل المكنة بتاعتي بالشكل ده. طبعا لسه المكنة هنستخدمها لما نعمل الجيب بتاعنا اهو كده. ده اللي باقي من الخيط هنستخدمه او هنشوف هنعمل بيه ايه اهو. انا من الناس اللي بتحب تحافظ على الخيط، فمش بقصقص خيوط كتير، يعني بستخدم مثلا جزء من البكرة وبعد ما بخلص تشطيب بقوم شداه وبحتفظ بيه الخيط كامل. لكن لو انت عندك قصاقيس خيوط استخدميها في حاجة زي كده، اعمليها لفات صغيرة كده واستخدميهم حاجات زي كده وخليهم في كيس لوحدهم. نشوف بقى التفصيلة بتاعة التقسيمة. نبتدي بالبداية، ده كده يعتبر النهاية. احنا ابتدينا هنا باللون الاورنج، شايفين طويلة حلوة. هقول لكم بالتقريب كده، هكتب لكم برضو على الشاشة الكوفية اخدت كلها كام سطر، انا لسه ما عديتهمش. انا هنا ابتدينا باللون الاورنج زي ما احنا ابتدينا مع بعض في اول الفيديو. عملت 58 سطر رايح راجع، تمام. بعد كده عملت 10 اسود، 10 بيج، 10 اسود. بعد كده عملت 58 بيج، تمام. عملت 10 اسود، 10 بيج، 10 اسود. عملت اللون الكشمير تاني اهو 58، يعني المساحة الطويلة 58، وما بين البيج والكشمير عملت 10 10 10 فاصل، تمام. هنا عملت 10 10 10 58 مظبوط، 10 10 10 58، فاداني الشكل ده اهو. شايفين اهو، ده كده الكوفية بتاعتنا، دول كده قصاد بعض الطرفين. بعد كده الجزء الفاصل اهو قصاد بعض. بعد كده البيج، تمام. وبعد كده الكشمير في النص. خلاص، شايفين شكلها عامل ازاي؟ طبعا اكيد الكادر مش هيبقى جايب كله، بس هحاول على قد ما اقدر طبعا في التصوير كمان على جروب الفيس ان انا البسها واوريها لكم اهو. اخدت قد ايه شغل بالظبط؟ في حدود ساعتين ونص 3، وكمان كنت بروح اعمل حاجه وارجع، اروح اعمل حاجه وارجع. اخدت ساعتين ونص الشغل. ده كده الشغل السادة. خلاص، هنيجي دلوقتي نشطب. الجزء ده هنشطبه علشان نقفله، تمام. طبعا لازم حوالين داير ده كله هنجيب ابرة الكروشيه بتاعتنا، وهنعمل عمود في كل غرزة. هنعمل عمود بلفة علشان لما بنعمل عمود بيفرد الأجزاء دي كلها، فده اللي هياخد مننا وقت شوية. بس ايه بقى، انا حابة ان انا اعمل الجزء ده عمود بلون كشمير، الجزء ده اسود بعمود برضو بيج، يعني هبدل الالوان على حسب كل جزء علشان الشكل النهائي في الاخر. ما بحبش يعني لو عملت مثلا باللون الاسود كله، ما بحبش هنا يبقى اسود وهنا اسود، فاهمين قصدي ازاي؟ عايزه ان كل جزء فيهم يبقى بدرجه لونه. فهيجي عند النقطه دي وابدل الخيط واعمل الجزء ده عمود اسود، هنا بيج اسود، واكمل بنفس الطريقه الدوران كله. هخلص هنشوف مع بعض دلوقتي ازاي هنقفل الجزء ده وشرحه. هنقفل الجزء ده وهنعمل في الحته دي جيب، بفكر ان احنا نعمله باللون البيج اللي هو الدرجه دي، تمام، علشان غامقه شويه فنفتحها بالجيب بالدرجه دي. تعالوا نبتدي الخطوه دلوقتي بتاعه تشطيب الحرف بتاع القطعه بتاعتنا. اي حاجه بقى انتوا عايزين تقفلوها هنستخدم الطريقه دي. طبعا عملناها في فيديوهات كتير الشتويه اللي فاتت واللي قبلها وكده. ده كده طبعا الخيط اللي انا اهو سايباه بابرته علشان تبقوا عارفين ايه اللي احنا عملناه، تبقى الافكار كلها ورا بعض، تمام. اهو كده طبعا عندنا 36 غرزه، لو عديناهم هنلاقيهم 36. انا بقى ليه ما قصيتش الخيط بتاعي ده؟ علشان الخطوه بتاعه التقفيل انا مش عايزه اقص واربط واوصل وكل الكلام ده، لا انا عايزه الحاجه كلها تبقى على بعضها، تمام.
ده كده الخيط اللي احنا حاطينه في الغرز بتاعتنا. هنيجي كده بالشكل ده اهو. هنشتغل بقى شغل كروشيه باي ابره كروشيه عندك. يعني انا هنا مستخدمه تقريبا كام، 2.5 2.5 3. حلو. حاجه مهمه جدا هنستخدمها دلوقتي، هنحط دلوقتي الهوك بتاع الابره بتاعتنا في اول غرزه بالشكل ده. تمام اهو. دي موصوله بالخيط اهو، نقدر نوسعها ونضيقها. هنشتغلها غرزه. طبعا هنشد الخيط الاسود، مش هنشتغله خالص اهو. اول غرزه هنحط الهوك بتاعنا. دي طريقه التقفيل يا بنات. في الغرزه التانية اهو، وهنشتغلها برضو كروشيه. هنوسع الغرز شويه، مش هنخليها ضيقه زي الكروشيه نقفلها، لا هنسيبها كده سنتي. وبعد كده هناخد الغرزه التانية نحطها جوه الغرزه الاولى بالشكل ده. شايفين اهو، برضو هتبقى سنتي. هنيجي نحط الابره في الغرزه الثالثه. احنا كده قفلنا غرزتين في غرزه. ادينا هنا تاني اهو بالشكل ده اهو، سنتي برضو تاني وهنقفل. طب ليه بسيب المسافه السنتي دي؟ لان الغرزه كل ما تبقى واسعه تلاقوا الحرف ده بيمط، مدي المساحه بتاعت ال 36. لكن لو شديتوا مضيقه الغرز هتلاقوا الدنيا ايه، مزنوقه قوي. طبعا لما تيجوا تشتغلوا عملي وتجربوا هتفهموا انا قصدي ايه. اهو كده. وهشتغل دي جوه دي، هفضل بقى اشتغل بنفس التكنيك ده. مش عارفه انا ايدي ليه بتسرح لتحت. اهو كده. تمام كده. تمام. وهنعمل برضو بنفس الطريقه الجزء اللي ابتديناه اللي هو كان باللون الاورنج، بنفس التكنيك بتاع الشغل ده. كده احنا بنقفل الطرف. انا هقفله ليه بالشكل ده؟ طيب علشان انا هعمل شراشيب، ماشي. لكن لو حبيت ان انا اعمل بليسيه يبقى هفك غرزه واقلبها، وفي الاخر برضو هنقفل بنفس الطريقه. لكن انا مش هعمل بليسيه، لان هعمل جيب على الجزء الكشميري اللي هو بدايه ونهايه الكوفيه بتاعتي. تمام. هخلص ال 36 غرزه ونشوف بعد كده تقفيله الخيط الاخير. طبعا الشكل عندنا بيبقى بالشكل ده والتقفيل اهو. تمام. خلصت كده كل الغرز اللي احنا بتاعتنا دي، وهنبتدي دلوقتي نشتغل في 36. قلت اعملها معاكم علشان تشوفوا اهو. حلو. وهقفلها بالشكل ده، وبعد كده هقوم ايه، قافلاها خالص كده. وهجيب المقص بتاعي واقص الخيط. هسيبه طويل شويه علشان ايه، اشطبه من جوه اهو كده. تمام. هفك بقى الابره التشطيب اللي كنت لاقطه بيها اهو، وهشد الخيط بتاعي اللي كنت لاقطه بيه الغرز بتاعتي اهو كده. هتلاقوا الغرز بالشكل ده، شايفين اهو. ده كده طريقه التقفيل بتاعه الطرف اهو كده. لو انتوا بقى حابين ان انتوا تشتغلوا جزء بالكروشيه هنا، تمام براحتكم. عايزين تسيبوه زي كده، تمام. عايزين تشتغلوا عمود، يعني ممكن تعملوا بليسيه هنا بالكروشيه. عايزين تشتغلوا عمود بس، تمام. او انا هركب شراشيب هنا. هقصقص الشراشيب مثلا طول 20 سنتي ولا 10 سنتي، وهركبها واربطها واقفلها بالطريقه دي. طبعا الناحيه التانية هعملها بنفس الطريقه بالخيط الزياده اللي انا كنت سايباه اللي هو ده. فاكرين الخيط اللي انا قلت لكم عليه في البدايه خالص؟ نخليه ده اللي هشطب بيه الجزء ده، وهرجع افك الخيط ده. حلو. هيبقى بنفس الشكل ده. تمام. وهشتغل هنا عمود علشان ننهي موضوع البرمه اللي احنا بنلاقيها دي. لازم تشتغلي شغل مفتوح، هتعملي كوفيه وتشتغلي صف عمود بلف كروشيه. تمام. نيجي بقى نشوف بعد كده الجيب هنعمله هنا ازاي وهتبقى مقاساته ايه. وده كده شكل الجيب. عملت الجيب الاولاني، حبيت اوريه لكم قبل ما نبتدي ونتعلم طريقته عامله ازاي. بالشكل ده اهو. تمام. الظهر بتاعه اهو. خلاص. الخيط ده علشان اقفل بيه الثلاث جناب في الكوفيه نفسها. تمام. طيب ابتديت علشان نبقى عارفين، ابتديت 26 غرزه اشتغلتهم 20 سطر، وبعد كده غيرت بيه اللون الكشمير. قلت هعمله درجتين لون، وغيرت ليه اللون الكشمير. اشتغلت 30 سطر. 30 اشتغلت 29 سطر، يعني هنا 20 اشتغلت 29 بعد كده. والسطر ال30 هو اللي قفلته، فكله على بعضه 50 سطر على 26 غرزة شغل مفتوح. تمام. وهنا وصلت الخيط انا شطبتها اهو بالطريقة دي. بدخلها كده بعد ما بربطهم ربطتين بإبرة التشطيب او بإبرة الكروشيه، ببتدي اسحبهم ما بين الغرز. ده كده شكله. البليسيه عملته 10 سطور، عملته غرزة وغرزة لا. يعني اول غرزة سبتها، تاني غرزة
سبتها برضو. الغرزة الأولانية دي بتاعة الخياط هتختفي من جوه، وبداية الغرزة اللي هتبقى باينة في الشغل من قدام اللي هي الغرزة الأولى عدلة، بعد كده عملت غرزة قلبة عدلة قلبة عدلة لغاية لما خلصت للآخر، فبقى ده الشكل بتاعي. تمام. ده كده تاني يوم الصبح أنا عملت الجيب. من امبارح بالليل بعد ما خلصت الكوفية تمام طبقتها بالشكل ده، بطبقها بالقلبة علشان الأطراف تتفرد، ولما أجي أشتغلها كروشيه يبقى إيه سهلة بالنسبة لي. بطبقها بالشكل ده، شايفين فردت ازاي عن ما خلصناها. ده كده الجزء بتاع بداية الكوفية. تمام اهو كده هنحط الجيب بالشكل ده كده، هنسيب مكان للشراشيب سطرين مثلا، والجيب هيتحط بالشكل ده. لسه طبعا هنشتغل الحرف كروشيه وهنثبت الخيط ده بقى هحطه في إبرة التشطيب وهبتدي أقفل. أنا عاملة ده 26 وهنا عندنا 36، فهسيب 5 سطور من هنا وهبتدي تقفيل، وهقفل برضو 5 سطور من هنا علشان يبقى في النص بالظبط معايا. شايفين هيبقى عامل ازاي؟ والجزء ده هفرده شوية علشان ياخد، لأن الأستك ده بيبقى لامم شوية، هفرده شوية كده اهو علشان اللي يحط ايده في الجيب عاملاه غويط وحلو، بحيث ان يدفي الايد، ولو حب يحط مثلا فكه مناديل اي حاجه يبقى إيه لامم كذا حاجه مع بعض. فاهميني ازاي؟ اهو كده شكله حلو قوي قوي وفكره جديده، وشكله اهو مع باقي درجات الالوان حلوه قوي. يلا بقى بينا نبتدي ونشوف طريقه الجيب ده هنعمله ازاي. طيب هنبتدي اول خطوه عندنا في الجيب، هنجيب الخيط المخالف اللي هنبتدي بيه الشغل بتاعنا. هنبتدي طبعا من الابره البيضاء وهنلقط 26 غرزه. نعد مع بعض، ادي دي كده رقم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25، ودي رقم 26. تمام. هبتدي اخد الخيط بتاعي على طول، مش هرجع بيه سطر تاني، هاخد الخيط مره واحده وهنزله في قلب المكنه، وهجيب الخيط بتاعي. وعلى فكره نفس الطريقه دي كنا ممكن نعملها برضو في الخيط الاورنج اللي ابتدينا بيه في اول الكوفيه، هي نفس الطريقه، بس انا حبيت اوريكم الطريقه دي والطريقه دي. هجيب حبه من الخيط علشان ده اللي هقفل بيه الجزء اللي هو اللي من تحت. هجيب حبه قد كده مثلا، يعني لما يبقى طويل بزياده، مش زياده قوي ومش ناقص قوي، بس يبقى مناسب، فاهميني؟ علشان ما يقصرش معاكي. محتاج طبعا اسلك الخيط شويه. بصوا بقى، دي الغرزه 26 اهو، الخيط هنا دي 25 ودي 26. هنمسك كده بايدينا الخيطين مع بعض. تمام. وهنيجي بعد ال 26 هنحط الخيط بتاعنا في المجرى بالشكل ده كده، كأن الخيطين موصولين ببعض. تمام. وهبتدي ارجع اوتوماتيك. شايفين المنظر عامل ازاي؟ اهو اهو كده هرجع على طول بالخيط اللي هو البيج. ليه؟ هوريكم في الاخر ليه كده. كده رقم 26 25 24 23 22، وهرجع لغاية لما اوصل للإبرة البيضة اللي هي بداية الشغل بتاعي. هشتغل شغل مفتوح، اول ما الخيط ينزل في الحتة دي تمام هقوم راجعة اهو. ده كده انا بقول عليه شغل مفتوح حر، يعني انا مش مرتبطة ان المكنة تقف معايا من اليمين والشمال، لا انا اللي بوقفها على حسب المسافة اللي انا محتاجاها او العرض اللي انا محتاجاه. فانا كده ابتديت من رقم 1 اهو. تمام. وهفضل شغالة. عيني طبعا بتبقى شايفة الخيط بداية شغله فين اهو. دي كده الغرزة الأولى اللي اشتغلناها اهو. باجي عند نفس الإبرة، وأول ما الخيط ينزل في الفاصل اللي بعدها بالشكل ده كده اهو نزل، بقوم راجعة. شايفين؟ ما اشتغلناش الإبرة اللي بعدها، هي عند نفس الإبرة كل مرة بشتغلها، ما اسرحش مرة يمين ومرة شمال، لا هي مرة واحدة. تمام كده اهو. ونكمل شغلنا. ده كده احنا عملنا سطر 1 2، ده التالت، وهكمل ال20 سطر بتوعي تمام بنفس الطريقة. وبعد كده هقص الخيط بتاعي وهربط الخيط الجديد اللي هو اللون الكشمير ده، وهنشتغل 29 سطر بنفس الطريقة. وبعد كده نشوف البليسيه هنعمله ازاي. هحاول اعمل للشغل المفتوح ده فيديو لوحده اللي هو الحر، بحيث ان احنا نشوف الطريقة اوضح